بسعاده، سعادة كبيره، ولكن السعادة ما كاملاش والفرحه ما كاملاش. راه ملي غادي يخرج خويا عبد الرزاق اللي كبر مني ومنيا بن شقرون مرت خويا ولانها اختي اللي ما ولدتها ليش، دائما كنعاود هاد الهضره. تما غادي تكمل الفرحه، باش زعما نقول لكم الفرحة كاملة ما كاملاش، ولكن الحمد لله، الحمد لله انهم بعد ربي بين انه خوتي ولا مرت خويا ما كيتاجروش بالبشر. شنو ما حاضرين تسوقنا لخوتنا، تسوقنا ليهم. شنو كنبغيو خوتنا، كنعرفوهم حنا كنا مجموعين، وغادي دابا غادي نشوفوا داك راه كان في السجن، كان في السجن. شنو كيفاش غادي نكونوا حنايا؟ راه العائلة كلها، راه ماشي خوتو ولا ولادو، راه.